والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم، يعني أعمال الذين كفروا بربهم كقوله تعالى: ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين، أي ترى وجوه الذين كذبوا على الله مسودة كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف. وصف اليوم بالعصوف، والعصوف من صفة الريح، لأن الريح تكون فيها كما يقال يوم حار ويوم بارد، لأن الحر والبرد فيه. وقيل معناه في يوم عاصف الريح، فحذف الريح لأنها قد ذكرت من قبل. وهذا مثل ضربه الله لأعمال الكفار، يريد أنهم لا ينتفعون بأعمالهم التي عملوها في الدنيا لأنهم أشركوا فيها غير الله، كالرماد الذي ذرته الريح لا ينتفع به. فذلك قوله تعالى: لا يقدرون، يعني الكفار، مما كسبوا في الدنيا على شيء في الآخرة، ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض؟ قرأ حمزة والكسائي: خالق السماوات والأرض. وفي سورة النور: خالق كل دابة مضافا. وقرأ الآخرون: خلق على الماضي والأرض وكل بالنصب، بالحق، أي لم يخلقهما باطلا، وإنما خلقهما لأمر عظيم. إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد سواكم أطوع لله منكم، وما ذلك على الله بعزيز منيع شديد، يعني أن الأشياء تسهل في القدرة، لا يصعب على الله تعالى شيء وإن جل وعظم. قوله عز وجل: وبرزوا لله جميعا، أي خرجوا من قبورهم إلى الله وظهروا جميعا. فقال الضعفاء، يعني الأتباع، للذين استكبروا، أي تكبروا على الناس، وهم القادة والرؤساء: إنا كنا لكم تبعا، جمع تابع، مثل حرس وحارس، مثل حرس وحارس، فهل أنتم مغنون دافعون عنا، مثل حرس وحارس، فهل أنتم مغنون دافعون عنا من عذاب الله من شيء. قالوا يعني القادة المتبوعين: لو هدانا الله لهديناكم، أي لو هدانا الله لدعوناكم إلى الهدى، فلما أضلنا دعوناكم إلى الضلالة، سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص، مهرب ولا منجا. قال مقاتل: يقولون في النار تعالوا نجزع، فيجزعون 500 عام فلا ينفعهم الجزع، ثم يقولون تعالوا نصبر، فيصبرون 500 عام فلا ينفعهم، فحينئذ يقولون سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. قال محمد بن كعب القرظي: بلغني أن أهل النار استغاثوا بالخزنة، فقال الله تعالى: وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب، فردت الخزنة عليهم: أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى، فردت الخزنة عليهم: ادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. فلما يئسوا مما عند الخزنة نادوا: يا مالك ليقضي علينا ربك. سألوا الموت فلا يجيبهم 80 سنة، والسنة 60 و300 يوما، واليوم ك1000 سنة مما تعدون، ثم لحظ إليهم بعد 80 إنكم ماكثون. فلما يئسوا مما قبله قال بعضهم لبعض: إنه قد نزل بكم من البلاء ما ترون، فهلموا فلنصبر، فلعل الصبر ينفعنا كما صبر أهل الدنيا على طاعة الله فنفعهم. فلعل الصبر ينفعنا كما صبر أهل الدنيا على طاعة الله فنفعهم، فأجمعوا على الصبر فطال صبرهم، ثم جزعوا فنادوا: سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص، أي من منجى. فقام إبليس عند ذلك فخطبهم فقال: إن الله وعدكم وعد الحق، الآية. فلما سمعوا مقالته مقتوا أنفسهم فنودوا: لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قال: فنادوا الثانية:
فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون فرد عليهم ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها فنادوا الثالثة ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل فرد عليهم أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال الآيات. ثم نادوا الرابعة ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل فرد عليهم ألم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير قال فمكث عليهم ما شاء الله ثم ناداهم ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون فلما سمعوا ذلك قالوا الآن يرحمنا فقالوا عند ذلك ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال عند ذلك اخسأوا فيها ولا تكلمون فانقطع عند ذلك الرجاء والدعاء عنهم فأقبل بعضهم على بعض ينبح بعضهم في وجوه بعض وأطبقت عليهم النار. قوله تعالى وقال الشيطان يعني إبليس لما قضي الأمر أي فرغ منه فأدخل أهل الجنة الجنة وأهل النار النار. قال مقاتل ايش يعني؟ أقبل بعضهم على بعض ينبح بعضهم بعض. ينبح ولا ينفخ عنه؟ عندي شيخ ينبح بعضهم في وجوه بعض. ينفخ. لا ينفخ كذلك. فانقطع عنده ولا انقطع عنه؟ عندك عنده؟ فانقطع عند ذلك. عنده ها؟ إيه لا فانقطع عند ذلك الرجاء قبل شوي. فانقطع عند ذلك الرجاء والدعاء عنه. إيه صح عندنا فانقطع عن ذلك. إذا عنده. إيه صح. ينفخ أقرب. نعم. ينفخ أقرب. إيه. الشيخ الطبعة اللي عند الشيخ مو نفس الطبعة اللي عندي بس نفس اللي عندي. ينفخ. إيه؟ ينفخ. إيه لا ينبح نفس عندك. مع أن الطبعة مو بنفسها أظن. صحيح انقطع عن ذلك الرجاء. ها؟ انقطع عن ذلك الرجاء. إيه. ينفخ أقرب. نعم كمل نصيحة. نعم. قال مقاتل يوضع لهم منبر في النار فيرقاه فيجتمع عليه الكفار باللائمة فيقول لهم إن الله وعدكم وعد الحق فوفى لكم به ووعدتكم فأخلفتكم. وقيل يقول لهم قلت لكم لا بعث ولا جنة ولا نار وما كان لي عليكم من سلطان ولاية. وقيل لم آتكم بحجة فيما دعوتكم إليه إلا أن دعوتكم. هذا استثناء منقطع معناه لكن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم بإجابتي ومتابعتي من غير سلطان ولا برهان. ما أنا بمصرخكم بمغيثكم وما أنتم بمصرخي بمغيثي. قرأ الأعمش وحمزة بمصرخي بكسر الياء والآخرون بالنصب لأجل التضعيف ومن كسر فلالتقاء الساكنين. حركت إلى الكسر لأن الياء أخت الكسرة لأن الياء أخت الكسرة وأهل النحو لم يرضوه وقيل وأهل النحو لم يرضوه وقيل إنه لغة بني يربوع والأصل بمصرخين فذهبت النون لأجل الإضافة وأدغمت ياء الجماعة في ياء الإضافة. إني كفرت بما أشركتموني من قبل أي كفرت بجعلكم إياي شريكا في عبادته وتبرأت من ذلك. إن الظالمين الكافرين لهم عذاب أليم. أخبرنا محمد بن عبد الله بن أبي توبة أنبأنا محمد بن أحمد بن الحارث أنبأنا محمد بن يعقوب الكسائي أنبأنا عبد الله بن محمود حدثنا إبراهيم بن عبد الله الخلال حدثنا عبد الله بن المبارك عن رشدين بن سعد أخبرني عبد الرحمن بن زياد عن دخين الحجري عن عقبة بن عامر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث الشفاعة ذكر الحديث ثم قال يقول عيسى عليه السلام ذلكم النبي الأمي فيأتوني فيأذن الله لي أن أقوم فيثور من مجلسي من أطيب ريح شمها أحد حتى آتي ربي عز وجل فيشفعني ويجعل لي نورا من شعر رأسي إلى ظفر قدمي. ثم يقول الكفار قد وجد المؤمنون من يشفع لهم فمن يشفع لنا فيقولون ما هو غير إبليس هو الذي أضلنا فيأتونه فيقولون له
قد وجد المؤمنون من يشفع لهم فقم أنت فاشفع لنا فإنك أنت أضللتنا، فيقوم فيثور من مجلسه أنتن ريح شمها أحد، ثم تعظم جهنم ويقول عند ذلك إن الله وعدكم وعد الحق. الآية. قوله عز وجل أدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام، يسلم بعضهم على بعض وتسلم الملائكة عليهم. وقيل المحيي بالسلام هو الله عز وجل. شيخ عيسى الآن نتكلم الآن حديث الشفاعة، يقول عيسى عليه السلام ذلك النبي لي ليأتوني فيأتني عيسى يشفع لمحمد صلى الله عليه وسلم. الشفاعة العظمى لا، الشفاعة العظمى للنبي صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه. أما أنه يشفع الشفاعة غير الشفاعة العظمى نعم. صلى الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. لما ذكر الله عز وجل ما قالت الرسل لأقوامهم وما رد الأقوام على الرسل، ذكر الله عز وجل العذاب الذي توعد به المكذبين، فقال جل وعلا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغ ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. فهذا هو العذاب الذي ينتظر الكافرين، وتوعد الله به المكذبين للرسل عليهم الصلاة والسلام. وهؤلاء المكذبون للرسل لهم أعمال يعملون أعمالا في الدنيا قد تكون صالحة، كما كانت قريش تسقي الحاج وتعمر المسجد تكسوه تقوم على بنايته، هذه أعمال صالحة، فهل سينتفعون بها؟ لا. هنا بين الله عز وجل هذا الأمر بيانا شافيا، فقال جل وعلا مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء. يعني أن الله عز وجل لا يلتفت إلى ما عملوا من أعمال، بل يجعلها هباء منثورا، كما قال الله عز وجل في آية أخرى وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، يعني يذهب ولا يستفاد منه، هباء منثورا يتطاير كما يتطاير الرماد إذا اشتدت به الريح. فهذا مثل هذا، مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح، فهم يزعمون أنهم على خير وعلى صلاح، فيسقون الحجاج ويقومون على عمارة المسجد حرام. فبين الله عز وجل أن هذه الأعمال لا تنفعهم مع الشرك والكفر، فإن الشرك يبطل كل الأعمال، حتى لو وقع من الرسل عليهم الصلاة والسلام، وحاشاهم
أن يقع، ولكن الله بين هذا فقال: ولقد أوحينا إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. وقال لما ذكر الأنبياء وعدهم في سورة الأنعام: ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. لو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. فالشرك محبط للأعمال، ولذلك بين الله عز وجل في هذه الآية أن أعمال المشركين كافرين بالله عز وجل مكذبين للرسل أنها كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف. فهو رماد خفيف. الرماد هو ما تبقيه النار بعد توقدها، إذا توقدت بهذه الموقدات من أنواعها وأنهته بقي الرماد، فصار الرماد مثل التراب وأضعف منه وأخف منه، يتطاير حتى لو نفخته بفيك. فكيف إذا جاءته الريح؟ وكيف إذا جاءته الريح في يوم عاصف؟ فما ظنكم؟ لا تبقي منه شيئا. فضرب الله هذا المثل في شأن أعمال الكفار وأعمال الكافرين والمشركين، أنهم لو عملوا أي عمل في الدنيا فإنه لا يبقى لهم في الآخرة. طيب، هل إذا عملوا أعمالا في الدنيا يجازون عليها؟ نعم، جاء في ذلك حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أن الكافر إذا عمل حسنة أطعم بها طعمة في الدنيا، يعني يعطى في الدنيا على ما قدم. أما الآخرة فليس له فيها جزاء وليس له فيها شيء. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: إن الكافر إذا عمل حسنة أطعم بها طعمة في الدنيا، وأما المؤمن فإن الله يدخر له حسناته في الآخرة ويعقبه رزقا في الدنيا على طاعته، فيكتب الله عز وجل له الأجرين، أجر في الدنيا وأجر في الآخرة. أما الكافر فإنه يعطى فقط في الدنيا. وقد ذكر الله عز وجل في آيات أخرى في شأن أعمال الكافرين، مثل قول الله عز وجل: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقال جل وعلا: مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته، يعني أزالته وأذهبته. وقال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كصفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا. فهكذا الله عز وجل يبين أن أعمال الكافرين والمشركين وكذلك الشرك الأصغر وهو الشرك الخفي أيضا لا يبقي العمل ويذهب ويزول. فليحذر العبد المؤمن من الشرك الكبير الأكبر والأصغر. والشرك الأصغر تخوفه النبي صلى الله عليه وسلم عليه: أخوف ما أخاف عليكم الشرك الخفي وهو الرياء. ثم قال الله عز وجل: ألم ترى أن الله خلق السماوات والأرض بالحق. يشير الله عز وجل في هذه الآية إلى أن خلقه للأرض والسماء بالحق ولحكمة عظيمة بالغة عظيمة، وهي أنه ما خلق هذه الأكوان إلا لعبادته حتى
يقوم الناس بعبادة الله عز وجل. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وهذه الأكوان أيضا تسبح بحمد الله وتقوم وهي طائعة لله عز وجل، حتى إن الله عز وجل يقهرها قهرا، ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. وأما الإنسان فإنه يخير ويكون في محل الابتلاء والاختبار. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. فخلق الله السماوات والأرض لهذه الحكمة العظيمة البليغة. وأما ظن الكافرين فإن الله خلقها عبثا وسدى. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. فخلق السماوات والأرض لهما حكمة عظيمة بالحق. وهذا الخلق الذي أوجده الله عز وجل من هذه الأكوان الفسيحة العظيمة أيضا خلق الإنسان وكلفه وأمره بالطاعة واستخلفه في الأرض. فاقتضت حكمة الله أن ينزل آدم وإبليس الشيطان إلى الأرض، فتبدأ الرحلة العجيبة الطويلة العظيمة. هذه الرحلة رحلة بني آدم في استجابتهم للحق ولله عز وجل أو استجابتهم للشيطان. فإن استجابوا للشيطان ضلوا ضلالا بعيدا، ويعدهم الشيطان ويمنيهم، وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. وأما ربنا جل وعلا فإنه يعدهم وعد الحق ويأمرهم بطاعته. هكذا اقتضت حكمة الله عز وجل. فهؤلاء الخلق هم خلقه وعبيده، وهو قادر جل وعلا على أن يذهب هؤلاء كل خلق يعصيه. فهو سبحانه القادر على كل شيء، القاهر فوق عباده. فقال جل وعلا إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد. فإن شاء ربنا تبارك وتعالى أذهب من عصاه وأتى بخلق جديد، كما قال الله عز وجل يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. يعني قادر الله عز وجل على هذا الأمر. فينبغي للخلق العباد أن يخشوه ويذعنوا له ويطيعوه، فهم عبيده وهو القاهر فوقهم سبحانه. ثم قال جل وعلا وبرزوا لله جميعا. في يوم المحشر يبرز الناس بروزا ظاهرا بينا على صعيد واحد. فإذا برزوا لله جميعا وحشروا في هذا المحشر، هنا بدأ التلاوم وظهر أنواع الكافرين وأنواع الضالين. فمن الكفار من هو ضعيف استضعف، بمعنى أنه كان عليهم من الكبراء والذين يتبعون القادة، فهؤلاء الضعفاء استجابوا لهؤلاء الكبراء الذين أضلوهم. فلما استجابوا لهم والله عز وجل حشر العباد جميعا، هنا يتذكر هؤلاء الضعفاء أنهم استجابوا للذين استكبروا، فيقولون لهم إنا كنا لكم تبعا، يعني احنا اتباع لكم، فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ يعني احنا تبعناكم
تحملوا عنا العذاب، فيكون الجواب من هؤلاء الذين استكبروا من قادوا هؤلاء إلى الضلال، قالوا لو هدانا الله لهديناكم، يعني لو كنا مهتدين نحن لهديناكم، سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. يعني لا ينفعنا ولا ينفعكم الجزع ولا الصبر، فلا الصبر نافعنا ولا الجزع نافعنا، ما لنا من محيص، خلاص انتهى الأمر. وهذا يعني ذكره الله عز وجل في آيات كثيرة من كتابه، كثيرا ما أشار الله عز وجل إلى ذلك، إلى مراجعات الكفار بعضهم ببعض، وهذا أمر سيقع يخبر به العليم الحكيم العليم الخبير، يعلم به أنه سيقع فيصور لنا المشهد كأننا نراه، وهو لم يقع بعد لكنه سيقع، لأن الله عز وجل هو الذي يخبرنا به، ومن أصدق من الله حديثا. فيقول جل وعلا في هذه الآية: وبرزوا لله جميعا، يعني كل الكفار بأنواعهم، ضعيفهم وكبيرهم وقائدهم ومقودهم، فيقول الضعفاء الذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء. كما قال الله عز وجل في شأن هذا الموقف العجيب: ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول، يتراجعون في القول، يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين، أنتم السبب في كفرنا وضلالنا. فيجيبهم الطائفة الأخرى: قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. يعني أنتم ارتضيتم الكفر واستجبتم لنا، ومن الناس من لم يستجب لنا، من الضعفاء من لم يستجب لنا، كما حصل في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. ضعفاء من ضعفاء المؤمنين لم يستجيبوا للكافرين وتعرضوا لأنواع الأذى والعذاب، كآل ياسر عليهم رضوان الله ورحمته، وكبلال الحبشي الذي كان يعذب في رمضاء حرارة مكة وفي الجبال وفي الأحجار الحارة، فيقول رضي الله عنه: أحد يعني يوحد الله عز وجل. فهؤلاء الذين استضعفوا لم يستجيبوا، فيقولون هؤلاء المستكبرون ردا على هؤلاء الضعفاء: أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين، قلوبكم فيها زيغ وضلال فاستجبتم. كما سيأتينا بعد آيات عن الشيطان أن الشيطان أيضا أغوى الجميع، فلذلك هنا التلاوم وهنا التراجع سيحصل، يصفه الله عز وجل وصفا كأن العين تراه في هذه المواقف العجيبة العصيبة، موقف المحشر وموقف النار. فهاتان الآيتان في المحشر: وبرزوا لله جميعا، وكذلك آية الأنعام: ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب. فهنا لا ينفع الطائفتين ما هم فيه من التلاوم، فليس لهم من عذاب الله محيص،
سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. ويقول الله عز وجل: وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء، هنا هذا الموقف في النار، فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد. كل فيها، المستضعفون الضعفاء والكفار، لأنهم كلهم كفروا بالله وأشركوا بالله ولم يستجيبوا للهدى الذي جاءت به الرسل، كما ذكر الله عز وجل في هذه السورة، سورة إبراهيم، من حكاية الرسل عليهم الصلاة والسلام وأقوالهم لأقوامهم وما رد به الأقوام عليهم. وقال الله عز وجل في آية أخرى: قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها. يتلاعنون في النار، نسأل الله العافية، لأنهم كل طائفة تقول أنت السبب في ضلالنا وفي إغوائنا، فتقع اللعنات من بعضهم على بعض. كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء يضلون فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون. وقال جل وعلا: ويوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. هذه الأحوال نسأل الله العافية، أحوال الكافرين في التلاوم والتراجع، يرجع بعضهم بعض القول، فلا ينفع هؤلاء، ولكن هذا التلاوم ولا هذا التراجع، بل كلهم سيمكثون في النار أبد الآباد كما قال الله عز وجل: ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك. يتمنون الموت، أن ينتهوا وينتهي أمرهم، فلا يحصل لهم ما يتمنون كما مر معنا في آيات سابقة. يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت، نسأل الله العافية، وما هو بميت. ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك، خازن النار يدعونه أن ينهيهم فيميتهم فيريحهم من هذا العذاب، لكن هذا الأمر هيهات لا يحصل. قال إنكم ماكثون، يعني لا أبد الأبد في النار، لأنكم كفرتم بالله واستكبرتم ولم تستجيبوا للهدى الذي جاءت به الرسل، كما قص الله عز وجل في هذه السورة الكريمة، سورة إبراهيم، وذكر فيها أقوال الرسل وما رد الأقوام عليهم. ثم قال جل وعلا: وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. هنا لما انتهى التلاوم بين الطوائف المستكبرة الذين يقودون هؤلاء واستجابوا لهم الضعفاء، لما حصل التلاوم والتراجع ولم يصلوا إلى شيء، وإنما تيقنوا أن الأمر ليس لهم فيه محيص، ما لنا من محيص، يعني مهرب ولا مخرج. هنا يبقى كل هؤلاء الطائف إلى الشيطان، فيلومون الشيطان الذي أغواهم. فلما لاموه أجابهم الإجابة التي يعني
فصل فيها الشيطان وصدق فيها، صدق فيها، هنا صدق الشيطان. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم صدقك وهو كذوب، هنا صدق وقال. فقال الله عز وجل في شأنه وقال الشيطان للطائفتين لما قضي الأمر، يعني قضي الأمر ادخل أهل الجنة الجنة وأهل النار النار، قال لهم إن الله وعدكم وعد الحق، ربكم وعدكم وعد الحق، وبين لكم أنه إن أطعتم رسله واستجبتم للهدى الذي جاءت به الرسل فإنه سوف ينجيكم من العذاب ويدخلكم الجنات، جنات النعيم، كما أخبر الله عز وجل في كتابه في آيات كثيرات. وحذرنا ربنا جل وعلا من هذا الشيطان الرجيم الذي يغر، كما أخبر الله عز وجل في آيات حذر من الشيطان: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. اتخذوه عدوا يعني فيه ناس لا يتخذونه عدوا، الحين متفق أن الشيطان عدو، حتى يعني كل الناس حتى يلعنونه، لكنهم هل كل الناس يتخذونه عدوا؟ الذي يطيعه لا يتخذه عدوا. فقال الله عز وجل: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. هكذا يريد بهم هذا المآل الذي آل بهم إلى النار، فيتبرأ منهم ويقوم بهم خطيبا، كما قيل أنه خطبهم في النار فقال: إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم ما أجبرتكم. هل وجدتم أن الشيطان أجبر أحدا بالقوة؟ لا، هو الذي اختار وأطاع الشيطان ولم يطع ربه الرحمن فضل ضلالا بعيدا، وكانت النتيجة إن لم يتدرك الله بالتوبة والرحمة والإنابة أن يكون مآله إلى النار. فهؤلاء الكفار والمشركون لما استجابوا وأطاعوا الشيطان وأشركوا بالله، تعلمون أن الشرك أول ما وقع في بني آدم وفي البشر بسبب الشيطان الذي سول ووسوس لقوم نوح أنهم يضعون هذه الصور والتماثيل، ثم تركهم حتى ماتوا هؤلاء الجيل، وجاء الجيل اللي بعدهم فقال إن آباءكم لم يضعوا هذه الصور والتماثيل إلا لعبادتهم، وكان قد ذهب العلم وتنسخ العلم، يعني ذهب ما صار في علم، فاستجاب هؤلاء الفريق إلى إغواء الشيطان، فالشيطان يغوي. ولعلنا نقف على هذه الآية: وقال الشيطان لما قضي الأمر والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.